بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم بسم الله حتى حتى
بارك الله في عمرك. وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر من حول العرش يسبحون
وقيل الحمد لله وقيل وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين ما شاء الله ما شاء الله. وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين. لا سبحان الله. اللهم زد. الله أكبر إن شاء الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم
اللهم نور قلوبنا بنور القرآن. اللهم اجعل في هذا المكان ببركة القرآن. اللهم اجعل في هذا البلد ببركة القرآن. آمين. بارك الله. آمين. بارك الله في صوتك. اللهم آمين. أضحك الله سنك يا أخي. ما شاء الله. ما شاء الله. جزاك الله.